السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاساتذه ديالنا نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كدوزوا عطله زوينه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندويو على الافاق ديال المدرسه العليا للاساتذه، بحكم انه بزاف ديال الطلبه كيقولوا باللي المدرسه العليا للاساتذه مختصه غير في التعليم او الاجازه ديالها محدوده، وهذه فكره مغلوطه. ففي هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندويو على الافاق ديال الاجازه في التربيه، شنو هما الحوايج اللي يمكن لك تدفع عليهم. مي قبل كنبغيو نشكروا بزاف الناس اللي كيشجعونا، كيكتبوا تعليقات زوينه، كيديروا لايك، كيشاركوا الفيديوهات مع صحابهم، كنشكركم بزاف. فندوزو للفيديو. من بين الافاق ديال المدرسه للاساتذه كما كتعرفوا التعليم، كاين حوايج اخرين. ما غادي نبداو اول حاجه اللي كيشد الطالب الاجازه، فراه كيدفع التعليم. غير هو مثلا طالب يقرا في شي مدرسه اخرى من غير المدرسه ديال التربيه والتكوين، فراه خاصو يدوز واحد الانتقاء، يعني كيشوفوا ليه الاجازه، كيشوفوا الباك، كيشوفوا العمر. مي واحد شد الاجازه في التربيه كيدوز ديريكت، كيكون ضامن البلاصه ديال انه يدوز الكتابي وكيدوز الشفوي. مي واحد قاري في شي بلاصه اخرى راه ما يمكنش ليه، يعني كيدوز هو الاول من الانتقاء الاولي، كيقراو، كيشوفوا ليه الملف ديالو، كيشوفوا الاجازه، كيشوفوا الباك، كيشوفوا النقطه ديال النقاط، وكيشوفوا حتى العمر. وهذا الشيء ما كيدوزش منه الطالب ديال العلوم التربيه، كيدوز ديريكت هو غير الكتابي، وهذه حاجه مزيانه. بالاضافه الى ان الطالب كيقرا 3 سنوات في المدرسه هذه، يعني مواد ديال الاختبار في مباراة التعليم كيكون ديداكتيك، علوم التربيه والتخصص. هادشي كيقراه الطالب ديجا في المدرسه العليا الاساتذه، وكيكون متمكن منه، يعني كيجي داكشي عادي. يعني بحال كتبريباريك المدرسه لواحد المباراه غدوزها وغتهز فيها. وهذه حاجه مزيانه بالنسبه لواحد قاري في المدرسه الاساتذه وباغي يولي استاذ. كذلك بالنسبه للامتحان الشفوي في مباراة التعليم، بالنسبه لواحد قاري في المدرسه الاساتذه كتجي شويه سهله، لحقاش كيكون ديجا كيدوز دي بريزونطاسيون في القسم، كيدير اعمال تربويه في مدارس عموميه. مثلا ما كانش استاذ كيعوضوا داك الطالب، الاستاذ كيعوضوا، وهذه حاجه مزيانه. كيكون الطالب قريب من الميدان. من بين الافاق الاخرى ديال الاجازه في التربيه هو ان الطالب يمكن ليه يكمل الماستر ويكمل الدكتوراه، سواء في المغرب ولا في برا. اذا شتا بالاجازه في التربيه يمكن لك تدفع الماستر ديال برا. بالاضافه الى انه الاجازه في التربيه ميمكنش غير تدفع للتعليم، يمكن لك تدفع لواحد المدرسه كاينه في طنجه ديال الترجمه، سميتها على ما كان المعهد الملك فهد العليا للترجمه. كتدفع ليها بالاجازه في التربيه. مثلا واحد قاري تخصص اللغه الانجليزيه او اللغه الفرنسيه، فراه عنده الحق انه يدفع لهذا المعهد هذا ويقرا فيه الماستر. دونك هادو هما الافاق ديال الاجازه في التربيه. كنظن كاينين افاق اخرين، الى توصلنا بهم راه غادي نشاركوهم معكم. كذلك كاينين بزاف ديال التعليقات كيدويو على معامل الترجيح، كيفاش يمكن يحسبوا النقطه ديالهم، واش عندهم فرصه انهم يدخلوا في المدرسه للاساتذه. فراه غيكون واحد الفيديو ان شاء الله غادي نشرحوا فيه هاد اللبس ولا الفكره ديال معامل الترجيح، شنو هي الافاده ديالها، واش خاص النقطه اللي خرجت لك تكون كبيره ولا تكون صغيره. ففي هذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندويو فيه بزاف على النقاط، معامل الترجيح، وكل ما يتعلق واش يمكن لك تقبل او لا. فاذا كان عندكم شي سؤال ولا شي غموض، راه ممكن تسولوا في التعليقات اولا في انستغرام اللي ديسكريبشن، كنجاوبوا كلشي وما كنتعطلوش. كنشكركم بزاف والله يوفقكم كاملين. وكان عندكم شي سؤال فطرحوه، راه كنجاوبوا دغيا. والله يوفقكم كاملين والله يسهل عليكم كاملين.